السلام عليكم. وعليكم السلام. مرحبا امان. مرحبا. donc هذه الفيديو c'est une vidéo dédiée لل version GL اللي هي ال version milieu de gamme في quoi milieu de gamme ولا entrée de gamme كيما تحبوا تقولوا. باش نحكيو تو surtout على différences par rapport لل version GLX. اللي هي هذه. voilà، اللي تنجموا تشوفوا l'essai تاعها، ثم l'essai complet، donc l'extérieur، l'intérieur و la partie route. في فيسع باش نتعدلوا على différences باش ما نطولوش عليكم برشا. اللقطات. في القدامي، donc هنا ما ثم حتى شيء يتبدل sauf un seul détail. donc ثم هنا caméra disparaît اللي هي تعمل لك 360 في وسط ال système multimédia. من بعديك عندك في ال partie اللوطانيه عندك الحاجب هذا اللي فوق l'antibrouillard. في ال version GLX فيه كروم، هنا ما عندناش كروم. نتعداو optiques عاد. Les optiques، سامحني كنتش نتعدى طول. بالعكس، donc raison de plus باش نحكيو عليه، خاطر en fait les feux de jour اللي ثلاثة نكت اللي تشوفوا فيهم في ال version GLX ولا شفتوهم في l'essai peut-être كان تفرجتوا فيه، يتنحاو، يقعد quand même عندهم واحد un insert chromé متعدي هكاكا، وعندك هنا هذيك اللمبوبه صغيرة تخدم واحد feu de jour. C'est à prendre ou à laisser، mais pour une version basique normale عاديه، الحكاية ماهيش غريبه. كانوا نجموا يعملوا l'effort quand même يقعدوا les optiques الكل كيف كيف، mais ما ماهيش مش حاجة باش تبطل منها باش mais نقعدوا في نفس l'esprit. بالنسبة les jantes ما يتبدل حتى شيء، en fait c'est la même diagonale تاع les jantes en 16 pouces كيف كيف في نفس ال monte pneumatique. juste ما دهنوش باللكحه. voilà، هنا شنو الفرق ما بيناتهم؟ هو le traitement تاع les jantes، فهمت؟ هنا معناها traitement peinture تاع les jantes. هنا ثم راهو حتى شكون ما يحبش اللكحه، l'aspect sportif هذاك، زعما يحب beaucoup plus هكايا في ال standard consensuel عادي. تنجم تكون راهو خاطر esthétiquement راهو كل واحد، خاطر هذا c'est très subjectif، تعجبك ولا ما تعجبكش، فهمت؟ اما 16 pouces. نتعداو، donc هنا ما عادش كاميرا في ال rétroviseur. donc هنا على partie نتاع 360 اللي حكينا عليه باش تعمل les quatre côtés نتاع الواحد rétrovision نقولوا احنا، ولا la vision 360 extérieure على ال système multimédia اللي هو بالطبيعة باش يتبدل تو شوية خاطر تراه في l'intérieur. donc تكملوا في الفيديو تلقاو ال partie intérieure نتاع نفس ال version هذيا. les poignées توا يوليو عجبتك الحكاية هذي؟ على الاخر، على الاخر. donc هنا احنا حكينا في l'essai نتاع ال version GLX على les poignées كيفاش chromées. الحقيقة انا préférence personnelle les poignées chromées ما يعجبونيش، mais ثم شكون راهو يحب، وثم حاجات راهو c'est les goûts et couleurs، ماهمش ما يتناقشوش، معناها انت حر شنو تحب ما تحبش. هنا donc les poignées نرجعوا فيسع فيسع ton caisse، donc مدهونين راهم، ماهمش بلاستيك، مش هما plastique mais مدهونين ton caisse، ماهوش منظر كاوتشو، معناها منظر بلاستيك. حاجة اخرى. اجا معانا هنا. لا، هنا ما عندناش ال teinte. استناني عاد. استناني الكروم خويا. استناني، justement هنا الشباب teinté entre parenthèses نجم تحل المشكل وحدك، نجم teinter وحدك، وما نعرفش est-ce que c'est légal ولا لا في تونس، bon كل مرة كيفاش. حسيلو هنا كما قلت انت les vitres ما عادش teintées التالي. هما teintées راهو à l'origine. لا سامحني، ما عادش 30% نقولوا احنا، voilà فهمت، ويقعدوا فيهم الخضوريه الصغيره، فيها teinte، une légère teinte، ماهيش حاجة كبيرة mais quand même موجوده، تساعد في الشمس برشا. هنا عندك donc ال chrome يختفي، الكروم هذا ويختفي حتى هذا، هذه الباكيت اصلها زاد في ال version GLS، GLX سامحني، في ال version GLX هذه اصلها chromée. donc هنا تختفي الحكاية هذيك. نتعداو directement لل partie الاولانيه، presque حتى شيء ما يتبدل sauf بالطبيعة هنا، bon هنا عندنا quand même الكاميرا، donc الكاميرا موجوده. الرادار زاد موجود. الرادار موجود هاكا الراوه. bon هنا presque هي بيدا، sauf قلت انا حاجة بركة اللي هي lunette arrière ماهيش كحلة كيف الاخرى وكهو، معناها c'est la seule chose اللي بالحق باش تبدل لك المنظر من تالي. بالنسبة لل rétrovision في الليل par exemple، les vitres teintées ينجموا يقلقوا في كراهب معينين، يلزم ال rétroviseur الوسطاني يكون d'une technologie معينة باش نجم نشوف كثير كل شيء حسيلو، فهمت؟ mais معناها تنجم تكون بلاش teinte ساعات خير بال teinte، في الصيف تخسر، في الشتاء تربح، واحنا نحوسوا حسيلو ما بين صيف وشتاء، وتعرفوا اللي احنا عندنا صيف وشتاء ساعات فرد نهار في تونس. voilà، donc نتعداو لل partie intérieure نشوفوا la différence. هاي هكا هو يبان نمشي وين باش نبداو l'intérieur من ال coffre. donc هنا عندي la commande، انا هنا juste حاجة باش نوريها لكم اللي هي ما ثماش un éclairage. par rapport لل version GLX عاد. هاي par rapport لل version GLX بطبيعة الامر. sinon ال banquette fractionnable، عندنا les prises USB التالي نفس الشيء في ال deux versions. juste هنا حاجة اخرى باش تختفي هي l'éclairage اللي هو. في ال version GLX موجود. ضوي لك القاعة كي تحل. ضوي لك، voilà. وعندك زاده au niveau نتاع الساقين. الساقين نتاع اللي قاعد القدام. هنا يتبدل، ما عادش عندنا ال cuir، يمشيو لل tissu، يولي كله ال revêtement tissu كيما التالي كيما القدام. اما مش خايب. مش خايب. معناها هذاك باهي، معناها limite ساعات il faut préférer tissu على ال cuir كي يبدا ماهوش حاجة haute qualité كذا. مانيش نحكي على فاست سوزوكي، mais نحكيو en général. نحب نحكي لكم على حاجة صغيره، هي المفتاح en fait يتبدل، يولي كيما هكا تشوفوا فيه، فهمت؟ معناها في les commandes وكل. في les commandes، mais هو مفتاح standard، فهمت؟ كيما نتاع نيسان اللي نعرفوهم، ساعات نيسان جابتهم الكل. بعد هنا نحط لكم contact وباش نحكي لكم شوية على les détails اللي تبدلوا من شيرتي انا من هوني. هنا عندي la panoplie نتاع الفلس اللي تعرفوهم هوني، en fait تبدلوا كلهم، يشعلوا quand même الفلس، ماهمش واحد rétro-éclairés. هنا عندك ال réglage تاع système des phares، وعندك هنا désactivation تاع ال ESP، وعندك ال désactivation تاع الرادار باش ما يزمرش، par عندك حشيش ولا حاجة في الدار ما يمرجكش. والباقيين الكل الى اللقاء. هنا عندنا تفكروا في تنجموا تعملوا طلع على ال version GLX اللي هي la version suréquipée هذيك وكل، فيها ال head-up display اللي هو l'affichage tête haute، معناها ال écran الصغير اللي يطلع من هوني هكايا ويوريك l'affichage نتاع les informations اللي في l'ordinateur de bord. اللي زاد يزيد يتبدل هنا هو حتى ال écran الصغيرون هذايا ما عادش هو بيدو، الاخر اطول في ال version GLX. À prendre ou à laisser، هنا المعلومات موجودين. نوريهم. نجمو voilà، ما يسالش. هنا juste باش نوريهم، ثم اصبع اليسار هذا يبدل trip A، trip B وال kilométrage total تاع الكرهبة، واليمين يعطيك ال consommation moyenne، ال consommation instantanée، l'autonomie اللي هي اسمها range غاديك هنا l'anglais. وهنا justement باش نحي ال contact ونحطو تشوفوا شنو هما les témoins اللي ثم وشنو l'équipement électrique في الكرهبة. donc هنا باش نحطوا mute صغيره، نخدموا l'affichage. وبعديك باش نوري هنا juste الكرسي هنا و les commandes اللي موجودين هنا. voilà، هنا عندك réglage تاع ال dossier هكا هو، ما فيهاش réglage moteur نتاع ال conducteur، mais c'est un détail، ثم شكون يحب وشكون ما يحبش. عندك les prises هنا standard، ما فيهمش حتى واحد، هنا l'essence وال capot. شفناهم هذيك. Pour plus de détails تنجم تعمل طلع على les sites نتاع ال version GLX، donc تعملوا Actuoto سوزوكي بالينو GLX 2022 ولا حاجة هكا تلقاو. هنا راهو ثم des inserts وكانوا façon carbone هنا، حلوة الفازة ماهيش خايبه. هنا عندك juste un détail صغير في ال design en général نتاع البالينو في ال tableau de bord، plusieurs couches هكايا، ساعات باهي وساعات. اي. معناها c'est allumage automatique يتنحى. Voilà، تولي donc on off نتاع الضوء، هاكا تشوف تحط وحدك وكل هكاك، فهمت؟ وعندك l'affichage central باش نوريهم من الواحد، نستوي لهم ال volant باش يراها بكدا، نحط لهم contact. شوفوا هنا donc ال climatisation automatique باهيه، c'est un atout، تقعد donc هي بيدها، ما ثماش فرق بين ال version الباهيه وال version الاقل. من بعد عندك هنا voilà باب à la japonaise كي تسكر au passage. هنا عندك بعد هنا l'écran صغار. L'écran صغار. كان 9 pouces ولا 6 pouces. و l'affichage تبدل وحتى ال interface ماشي هي بيدها. اي، ما تعرف ياسر تشبه الاخرى. احنا هنا تحس اللي احنا ماناش بعاد برشا على الاخرين. D'ailleurs تنجموا تشوفوا les détails نتاعو، هنا عندك ال commande vocale وكل، فهمتوا ال setting، d'ailleurs ça rappelle الاخرى بالضبط. كي اخت اخرى. شفت تحس هنا اللي هو juste فازة معناها، فهمت؟ اصغر وكا اصغر، هي adaptation للكبر نتاع l'écran، فهمت؟ وكي تطفي ثم عندك فازة المونجيل اللي احنا عجبتنا برشا في الواحد، هاك تنجم تبدل type d'horloge. ما هي الفازة قلت لك تاع. اي voilà، zone d'accès rapide. باهي باهي، وهاك يخلي quand même ال station radio par exemple affichée اللي محطوطه، فهمت؟ في عندك ال consommation هكا وكل هكا صحيت، فهمت؟ شفت direct en plus كي تعمل هنا ترجع home، ترجع لك الفازة هذه، هاك عندك les trois menus حاضرين. Par contre الراديو احنا ما نعرفوش كان فيه SDS ولا لا، bon à vérifier المعلومه، نحط لكم un petit commentaire peut-être حتى واحد accroché ولا. احنا راه حكيناه هو خاطر puisque هو بيدو اللي موجود في السيليريو donc. في السيليريو ولا في الاخرى؟ لا، في السيليريو. هو خاطر جديد هذا. OK. طب ال interface الجديدة نتاعو، sinon عندك climatisation automatique، قلنا كل شيء هذول هنا. Donc هنا juste ما تنساوش هنا c'est une boîte manuelle. احنا ال version اللي نحكيو عليها هذه هي c'est la version donc هذه هي GL boîte manuelle. باش يكون ثم normalement زاد une boîte manuelle mais بال équipement نتاع اللي شفتوها boîte automatique GLX، معناها GLX BVA. Voilà. BVM. اطلع عندنا الفوق شو اليوم حاجة اخرى زاد اختفت. Voilà. عندك اولا miroir ما عادش يتسكروا موجودة وما عادش يشعلوا. رجعنا standard. Voilà. من ال conducteur ما ثماش جملة. وال rétroviseur ما عادش automatique jour nuit، donc هنا هاكا هذا اللي حكينا نحكيو عليها. مع العلم انه ال version هذه فيها deux airbags و la version GLX فيها les airbags الكل. اش معناها الكل؟ معناها فيها ثم genou كيما فورت؟ لا، فيها six airbags frontaux, latéraux et rideaux. Voilà. والى لقاء قريب. Bye bye. Bye.